أنا كل اللي أريده أصير أم وبس، شعلي بيه؟ انا زوج وتعبرين علي هاي سوالفك. لاني مطلقه ما يحق لي اشتغل. اذا اشتغلت عندكم بالمدرسة هل راح اجيب لكم العار مثلا؟ أنا مو قلت لك بعد ما تاخذين حمزة بدون علمي؟ والله أراهنك المدير معجب بي وعينه علي. أحس هيجي حياتي راح تتحسن كلش هواية يعني بعد هاي اللحظة. اكو اب يسوي مثلك؟ تشمر بناتك بالشارع. هاي وصية زوجتك؟ هسه لازم أبوي يقعد الفاتحة والطم عليه. أنا عرفت رح تصير مصيبة كبيرة، يعني أخوك ورانا ورانا حتى وهو ميت. لا، بعد ما خليك تضربني، ما خليك تضربني. وخر، شوف ايش تسوي بي، شوف ايش تسوي بي. انا حبلغ الشرطة بكل شيء. شفت الخزنة، بس اني والله ما اخذت منها اي شيء، ما اخذت منها اي شيء. أنا ما أدخل ببيتي فلوس حرام، افتهمتي؟ وانا ايش علي بيهم؟ انا اريد حصتي من الورث هسه. حمزة، حمزة، بابا وينك؟ أو بنات أخوي هنا، تخبطتي أنت؟ هذا هو السر اللي أخفاه عنكم أبوكم قبل لا يموت.